السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد مثل ما عودناكم على طول يكون في فيديوهات. فيديو اليوم نزلنا مطار وكان في مواجهات كتير حلوة وشلنا عدد كيلات كتير حلوة بالمطار. فقبل ما نبلش الفيديو بتمنى اذا كنت اول مرة عم تتابعني تشترك بالقناة، تفعل زر الجرس لتشوف كل فيديوهاتنا الجديدة وفيديوهاتنا السابقة. وهلا بترككم مع الفيديو، مشاهدة ممتعة والسلام عليكم. Enemies ahead. بس هدوا شوي. لا Enemies ahead. Enemies ahead. لحظة شباب، إذا ينزل أي واحد راح يفنشوا. بلال تعال معي، عليك ما عاد يطلع. كون مكمبر هون. معقول طلع لفوق؟ إيه، فاس ملح وداب هذا. هذا بده انه بس نفترق. ها عندي عيفو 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 عيفو. ليش مكمبر؟ يلا كول هيك احسن لك. شرود شرود انت بداية، روح من البداية بلكي ينزلك يفنشك هذا. اي شيل شيل شيل، شفاط مكنسة. ليكو عندي هون، تعال. bot يا الله. ليكو عندي عندي عندي. يخرب بيتك على الكمبرة. سبابة الكوليسي شغلة. خوذة ما بدي، خوذة عندي بس بدي شوف. يلا خلينا نطلع. تعال بلال. شو عم تسوي على السطح؟ بغيتوا درع خبروني، انا درعي منتهي. قنابل قنابل. هذا اجاني عليه kill. السيارة هلا اجت. بس في واحد اجاني عليه kill هلا. كفو. كم نزلوا تحت على البيوت. ليكو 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 بلال. وين عندها؟ راح الصوت يا الله. سيارة على جبل روزوك. ليكم على الجبل، ليكم في عالم فوق. كار حب. فصل برا ال zone كمان. على ال zone. والله. ركب. يا زلمة شو لهم مراقبة هالكمبرة هيك. طول عندهم وقت فاضي بيقعدوا بينطروا بالمعسكر، بجوز يكون بالبيت تبع المعسكر. ما بعرف، او بيكون بهالمغارة هاي. ليكو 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 الشاب الحنطي. ما بالبيت؟ ايه ليكو سيارته هون. بس بأي بيت هو؟ رماني في حضنه. صومالي. لا. يلا وقفوا وراي، وقفوا وراي، تعالوا. تبعية العازف مين عنده؟ كل واحد يرقص رقصته. يلا 1 2 3.